السلام عليكم أصدقائي. مرة أخرى جيت نوريكم واحد الطريقة ديال المونتاج فيكس. سميتكم في البحر غدير واحد المونتاج ساهل فيكس. كتحتاج فيه الخيط وجوج صنارات. باغ اكزومبل غدير جوج صنارات على حسب اللي بغيتي نتا، وجوج ديال لي زيمريون وتقاله بزاف، واحد مقص باش كيساعدك على الديكوباج ديال سميتو خويا. دابا نخدم بهذا الخيط صفر، نتوما غتخدموا بالسبيب ديالكم، وهاد العمليه غديروها 3 مرات ولا 4، راه غادي تولي تجيكم في المتناول وسهله في الاستعمال. المهم كناخذ انا الخيط 2 متر باغ اكزومبل 2 متر بهذا الشكل هكذا 2 متر، وتنلوم على هاد الشاكله هادي. كنجبد الخيط هكذا، كنلاقي هاد الراس مع راس اخر، ونجبد كابلي ديال باش يعطيني هاد الشكل. باردون، هاد الخيط شويه خفيف على هاد الشكله هادي، ونكون متساويين. هنا ملي كنربط غادي يجي يربط فهاد هادي، غنربطهم هما، نحاول نربطهم. انا جريت، انا ربطت هادي. كنحيد هاد البقايا ديال الخيط ديما ندير بهم. باردون، هنا بقايا الخيط، وها السبيب عندي هاكا. دابا ساهله خوتي، هادي واش ساهله باش تربطوا بها. كنشد هاد الاولى، العقده الاولى، كندخل لي مريون ديالي هنا، لي مريون ها هو ياك، وكنحل ونركب. هاي لي بري ديالي، ها هو، ها لي مري ديالي وقف مزيان. غندي ندوز الجهه الاخرى ثاني، كندير نفس الطريقه. خص يكون عندي مجبد هاد الكابلي مزيان باش ما يكون عندي العبار مزيان. ها هو، نشد لي مريون الاخر ندير له هكذا نفس الطريقه ثاني هكذا. ها هو، كتقلبوا جهه اخرى وصافي. غادي تقلبوا غادي يلصق. هاهي عندك الدوزيام مريون، ها الكاب ديالي، ها هي، ها لي زيمريون هاكا. عندي التقاله ديالي راه كنجيبها كنلصقها هنايا. ها هي التقاله، كنجي نلصقها في هذيك لي مريون ديالي ونسد. انا عندي دابا هكذا جوج ديال هكذا طريقه. ها هي مشدة. كنشد اخوتي واحد 5 سنتيم وكنلوي هادي هكذا. كنعقد واحد العقده بين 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 البلومو وهذا. كندير واحد 5 سنتيم باش مبقاش مبرزطني. ها هو تقريبا 5 سنتيم. ها هي 5 سنتيم. كنجي باش نخفف عليا، غادي نحيد البلومو نخليه هو الاخر. غنجي هنايا ونعبر 30 سنتيم من هنا. فين غندير العقده غندير 30 سنتيم تقريبا. عندي العبار هنا في الطبله، عندي 30 سنتيم، وغندير عقده. غادي ندير عقده ثاني هكا نفس الطريقه. ها هي خاصها تكون هاد العقده مثلا. ندير 3 دورات هكذا باش تجيني. نتوما في السيبي دير 3 دورات، 3 واحد كذا باردون، وتزيد ثاني الثالثه. بغيت انت وتزيد الثالثه، انت غتجي الثالثه هنايا، تدخل لي مريون ديالك من الداخل وتخرج. هايا، وتجيب تحاول تجيب هذيك العقده الثالثه. عندي في العبار هنايا تقريبا 30 سنتيم. ها هي بالعبار عندي الطبله 30 سنتيم من العقده الاولى للعقده الثانيه. نفس الطريقه نديرها في عقده الفوق 30 سنتيم اللي بقات ليا. هذه غدا نشد لي مريون ديالي، نشد هاد لي مريون وندير وندور ثاني، ولا غادي ندير نحسب من جهه اخرى نخلي 30 سنتيم. ها هي، ونقلب اليوم ندير الدوره الاولى، الدوره الثانيه، الدوره الثالثه.
ونقلب تعطيني، نقلب هذه كنجيبها على حساب العقدة، كنجيبها على 30 سنتي. فوالا ها الخرصة، ها 30 سنتيم الأولى، 30 سنتيم الثانية. ها الصناعة كنلصق مثلا هذاك الثقالة ديالي 3. من بعد عندي كذا كنقطع، كنجي لهنا نقطع واحد الخيط. ها هو هذاك الخيط اللي تليناه راه كنقطعو، غادي نقطعو ان شاء الله. ها هو الخيط اللي عقدنا هذا، راه كنجي الوسط وكنقطعو لهاد الراس ديالو. القطعه الاولى هنا هي القطعه الاولى خلوها عندي بهاد الشكل، وكنجي العقده الثانيه باردون، وكندير نفس التقطيعه تاهي هكذا. كتولي عندنا في هذا الشكل هكذا. اذا ها الصناره عندك، ها السبيل ديالك، ها هو الصناره العقده. هنا غادي تكون الصناره الاولى ان شاء الله، وهنا غنديروا الصناره الثانيه، وغتولي ان شاء الله فيكس مونتاج فيكس. بهذه الطريقه هذه غيولي عندنا مونتاج فيكس. التقطيعه الاولى الثانيه المونتاج فيكس. درتها بطريقه ثقيله باش تفهموا مزيان وصافي. اذا هنا غادي نركبوا الصناره ديالنا، راك عارفين كيفاش غتركبوا الصناره، تعلمتوا تبارك الله. ندير هكذا، ندخل هذا الخيط كاع. انا بغيت نروفورسي بحال اللي قلنا ديما، ندير هكذا ولا هكذا، ولا كنرجع وندير الطريقه السهله ديالي. جوج انا ما نوريكمش بزاف، غنوريكم غندير واحد الدوره ولا جوج باش تفهموا هكذا. هكا هذا نجيو نربط الصناره ديالي. ها هي نقطع باردون هاد الخيط راه مكيعطيش الخدمه، ولكن ندير هنا. ولات عندي الصناره الاولى باردون، وكنجبد مزيان بحال هكذا، وكنرجع نفس الطريقه نفس العمليه بالنسبه للصناره الثانيه، نفس الطريقه ولا طريقه اخرى ديال الربط ولا. المهم نحيد هذا باش ما ينقص عليا هاد ها شويه مكيعطيش. نشد نفس الطريقه، نربط الصناره ديالي ان شاء الله بحول الله. الاولى الثانيه، المهم غدير الثالثه الرابعه. انا غير دابا وريتكم بحال اللي درنا في الاول غنديرو في الثاني وصافي. الخيط شويه الاولى الثانيه، نزيدو الثالثه، وندخل بحال العاده الخيط ديالي لداخل، ونعاود نديرو في القفل. نخرج الخيط ديالي ونعقد بحال ديما، نجر من جهه لي دو كوتي باش تعطيني هكا، ونجبد كما قلت لكم كنقص باش كنجبد دائما. الطريقه ما تنساوهاش. ها هي، وكنقطع